ده عين محارق اللي تقول عين محارق هداي. من اللي ما يعرف عين محارق هذا عين محارق رحم الله زمانها عين محارق رحم الله زمانها اي والله عين محارق ذيك السنين طول نهار نسبح فيها هذه العين الاول يوم احنا صغار عمرنا على 11 سنه يوميا من الصبح للليل وكلنا نسبح فيها في ايام الصيف ايام رمضان ما نستمل ما هلا والعد ما يبيدر بارد احنا خلاص راحت الله يرحمها خلاص ما باقي الا بس ماي كذا بس خفيف بس رحم الله ذيك السنين العيون راحت خلاص الحين ما باقي شيء الحين خلاص العيون كلها راحت لا تنور ولا توازي ولا كلها مشت خلاص من راحوا الاوليات الله يرحمهم خلاص راحت اخذوا وياهم كل شيء مره يا الله هذا العين هو عين محارق كما الحين يعرف عنها هذا عين محارق حتى النخيل خلاص ماتت ما في حتى النخيل ماتت وين الاول ايش عين محارق الاول ماها ازرق زي هالايام رمضان ماها ازرق وبارد تسبح خلاص ما ودك تقوم ما هيجيب العافية مو زحين البيت في البيت في الرشاش كنت عليك الرشاش تسبح تضرب صابون تقوم ما كانك مسبح اي والله وين الاول هنا هالعيون هذه يا الله والله راحت والله صراحه واحد يتذكر الاول يتذكر ذيك السنين الاول هنا في هذه العين وهنخيل له هنا البساتين وهاللومي وهالترنج وهالخيرات الله لو واحد يتذكرها والله غير خلاص كان سبحان الله يمكن يختلع ويموت يا الله حياكم الله يا شباب حفظكم الله.